بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في حلقة اليوم إن شاء الله سوف نتناول موضوع سيناريو أو إحدى السيناريوهات التي ستقع سنة الوصول، ونتناول إطلالة على مراقبتنا اليومية العادية لحقلنا الكهرومغناطيسي، وكذلك الحقل الأيوني والشحن الأيوني حيث نراه متطرفا، وإطلالة على رنين شومان. وقبل الدخول في التفاصيل، المرجو من الجميع الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم ودعما للقناة، والمرجو من المشاهدين الجدد الاشتراك بالقناة، حيث أن 40% من المشاهدين ليسوا مشتركين، فأرجو الاشتراك بالقناة ودعمنا، وكذلك تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وجزاكم الله عنا ألف خير. لنبدأ في التفاصيل. بدخولنا في الشهر السادس من هذه السنة، الذي يعتبر في الترتيب المداري الدوري لحركة ضيفنا النجم المذنب، فهو بالنسبة لشهور الاصطفاف يعتبر الشهر الثاني. فإن نظرنا لشكل قطاع الاصطفاف بالنسبة لزاوية الورود أو ورود النجم ومسقطها الفراغي لمدار الأرض، وهو الذي علمناه باللون الأصفر، ومركزه الزاوي هو الشمس، فالأرض الآن تتعرض لانصباب موجي معاكس للرياح الشمسية، وهو الذي يظهر باللون الأحمر، يساهم في رفع وتيرة الاضطراب العام للأرض، وهو ما نلمسه جليا عبر التشوهات الحقلية الشديدة التي تظهر أمامنا بالصور في هذا الفيديو، حيث نرى تلك الدوامات الحمراء العنيفة، وهذا يؤثر أيضا على الغلاف الأيوني للأرض، وهذا يظهر لنا في خرائط الأحمال الأيونية التي نراها أمامنا كذلك، حيث أننا نرى في الصورة شحن طاقي متطرف يعم الخريطة، وهو باللون الأبيض والأسود كما ترون في الخريطة، كثير بها اللون الأبيض، وهذا هو الذي يتسبب في الاحترار المناخي والشذوذ الذي نعيشه الآن، حيث أن هناك فيضانات عارمة بالبرازيل. الفيديو أمامنا لنشاهده، وارتفاع في قيم رنين شومان لمستويات الجاما هيرتز، وكذلك كثرة النيازك وزيادة معدلات الزلازل، ارتفاع في الكم والقوة بالنسبة للزلازل، وطوران للبراكين، احترار متزايد إلى آخره. بالرغم من الحجب الممنهج والتلاعب الكثير أو الكبير في بيانات وخصوصا الزلازل، وما دامت الأرض تتجه مداريا نحو النسق الواحد الذي نصله ما بين 15 إلى 20 من الشهر 7، فإن زاوية الرؤية من الأرض نحو جهة ورود النجم ذو الذنب ستتغير، وبالتالي سيبدأ الكائن الزائر بالسير ظاهريا نحو اليمين كما شرحت البارحة، وكما هو موضح بالشكل هنا، أي نحو منطقة دلتا الجدي بأواخر هذا الشهر. وسيلحظ الراصد تلك الحركة البطيئة من خلال المراقبة الأسبوعية لتلك المنطقة. ما زال الكثير يصر على أن الكوكب المذنب قد تجاوز مدار المشتري، والبعض يشطح ويقول أنه تجاوز مدار سيرس، بل هو وراء الشمس، مختبئ وراء الشمس. لكن الغريب في الأمر كله أننا ما زلنا نأكل ونشرب ونعيش حياتنا الطبيعية. ولقد كررت كثيرا، لن يدلنا على موعد الوصول إلى الأحداث والوقائع بغض النظر عن أي تقدير كان، فلو وصل إلى هذا الحد من الاقتراب وكان وراء الشمس، أو تجاوز فقط مدار المشتري ليصل إلى
مدار سيرس أو مدار الكويكبات، وحقق هذا الاقتراب الكتلي بالنسبة للأرض، لحصل ما يلي: سنشهد انهيارات حقلية متتالية وقفزات ارتحالية للشمال المغناطيسي، قفزات متسارعة تفوق حاجز 4 أميال بالأسبوع، وليس 5 أميال بالشهر التي تحققت الآن. سنرى خللا عاما في طبقات الغلاف الجوي وارتفاع الصهارة ونشاط كبير بتيارة الصعود والهبوط التي ستولد ثوران براكين بالجملة، بل استيقاظ لبراكين خامدة منذ مئات الآلاف من السنين كبركان يلوستون العملاق، مع تحركات تكتونية واحتكاكية عنيفة لصفائح الأرض كافة ستولد زلازل ترقى لمستويات الميجا ريختر فما فوق، زلازل جد قوية تصل إلى 12 أو 15 قوة 15. وستكون لدينا كذلك رؤية تلسكوبية واضحة لمذنب أحمر ذو رأس مدبب ذو أجنحة جانبية مع ذيل براق في كوكبة القوس، حيث أول ظهوره سيظهر من جهة كوكبة القوس، وسينقطع الإنترنت والاتصالات في العالم، وستنتشر حالة الطوارئ. ستطبق حالة الطوارئ بالعالم أجمع، أو قانون ما يسمى بقانون مارشال. وما كانت الفزاعة الماضية في عام 2020، إذا لاحظتم أو تذكرتم قبل تطبيق قانون الطوارئ وقبل دعوة الناس للبقاء في بيوتهم، وكانت قد نزلت الجيوش في جميع الدول، بدأت التحركات العسكرية نزول الجيوش إلى الشوارع. لماذا؟ لأن سنة 2020 سنتي 2021 و21 في بداية تلك الأزمة كان التحضير إن لم تتقبل الشعوب حالة الطوارئ سيتدخل الجيش. وهذا القانون قانون مارشال أو حالة الطوارئ سنراه في سنة الوصول وعند الظهور، وسنشهد حالة من الفوضى والهلع، وذلك بعد سحب الجيوش، لأنه سيأتي وقت بعد تجهيز ملاجئهم بالجاهزية القصوى وما إلى ذلك سيتم سحب الجيوش، أو سيتركون الجيش كذلك ليلاقي مصيره. عندها سنرى حالة الفوضى والهلع والقتل والنهب. فهل يا ترى تحقق كل هذا أو تحقق شيء مما سبق؟ للأسف ما زال هؤلاء يظنون أن الفلك ما هي إلا لعبة، حركة أجرام مجرد دمية يتلاعبون بها كيف يشاءون. لا يلبث أحدهم أن يعرف بعض المصطلحات، يأتي ويعطي تقديرات، بل هناك من ينكر وهناك من يقول أنه وراء الشمس استنادا إلى سراب ضوئي أو انعكاس وهمي على عدسة تصوير هاتف كاميرته لا تتجاوز 12 أو 5 ميجا بكسل. المهم أن النيبيرو لم يظهر بعد ولم يتجاوز بعد مدار المشتري، فما يجري على الأرض لا ينفك عن ما يجري بالسماء. فما نراه الآن من حروب وتحضير لمجاعات وما إلى ذلك، وكل هذه التحركات السياسية والعسكرية في العالم ما هو إلا تحضير لما هو قادم. فنشر الفوضى هذه لعبتهم، وطمس الحقائق ونشر التضليل أو إخفاء المعلومات والتزييف والحجب، كل هذا من طباعهم ويتقنونه إتقانا. يريدون الاستفراد بالحقيقة لوحدهم، لكن الأرض لن تدعهم، فالأرض تتحدث لغتها إذا راقبتها فقط.
ووعد الله آت لا محالة، ومهما صالوا وجالوا في حلقاتهم المفرغة فإن الحقيقة ستبقى واضحة للمبصرين، والله من ورائهم محيط. وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.